ما عرفتش الله مطلع بيا، حيت هاد الصدمه جاتني في شكل انا دايرني في هذاك اليوتيوب، دايرني انايا واجهه ما نعرف يفهموا هضرتي، دايرني انايا واجهه بحال تيلعب بيا حتى الاخر وطلقني. ملي بينوا لي هذوك الناس هاد المبلغ بحال قلتي مثلا 4000 ريال ناخذ فيها انا درهم ما عرفتش علاش، وتيقول لي الشركه، انا ما عرفت هاد الشركه واش هاد الشركه خدامه معانا ولا حنا اللي خدامين عندها، ما عرفتش انا هادشي تيقول لي والله الشين ما في سميتي انا، الكونط تاع البنكه ما في سميتي انا، في سميتو هو. انا الله تيجيب لي ديك البركه وتيجيب لي مع هذيك الورقه باش تيتيري الفلوس وتيجي لي هكا وتنقول بسم الله وتنشدهم. انا ما تنعرف هذيك البركه اللي تيعطيني الله اللي مطلع بيا ما تتقدني لا فضو لا مع امي نحط لها ما تاكل في الثلاجه لا حتى حاجه. هادشي راه تصدمت وتلفت كاين الله. اللي بغيت نقول لك اخويا، لا انا نسميك كي قلتي انا خوك وانا في شكل ومطلع عليا على الغدر، نهار ملي جبتك لهنا وجبت هاد الناس ملي بغيتي دير داك الفيديو خصني نكون معاك انا جالس. اللي قلتي ما تتغدر ما تدير والو، خصني نكون قاعد حداك انا وقول لي اجي نفهمو الناس باش انت تقول هضرتك وانا نقول هضرتك. واش انا بغيت نعس في قبري؟ واش هاد السيد نجي على هذا ولا نجي عليك انت؟ وانا منين نعس في قبري منين بغي يحاسبني الله كي بغيت ندير مع صدر ربي؟ انا ما بغيت والو خويا الحمد لله، انا حامد الله كنت عايش انا امي هي بالعدس والبصاره واللي كنت ناكلو انا مع امي، لحقاش هي اللي عندي. مرضت انا ما عرفتش، مرضني خليت ليه الله واش من القضيه انا تنسى. كيفاش قال لك انا نعطيك 2 المليون ويقول للدري قال لي امام الله، قال لي نعطيك 2 المليون نمشي نقبضها لك هكا، سماني عند يونس كابالي قال لك نمشي نقبضها عنده ونجي نمد لك هذاك يونس. وهذاك كلمه اللي فيها باقي كاع ما كاينين الفيديوهات فين ما مشيت تيكرموني وتيديروا معايا مزيان هو وسفيان هو بلا ليا الدار انتم تتشوفوا فيها وتنمشيو تنتكرم عندهم بلا حتى حاجه. جا حرم عليا حوتي ما باقي عرفت ليه نبيعو ما حتى حاجه، بقيت معاه ديرني هكاك فابور تيدي بيا وتياكل بيا الفلوس وتيدير، وانا حشومه عليك اخويا وقلتي داير فيا الثقه وانا ما قاري وتديني فين ما وين ما تنمشي معاك ولعب ليا بعقلي وتنتم غادي معاك. علاش؟ حيت انا امي ما قاريش ياك، ولكن كاينين الرجال بحال هذا بغيت ندعي معاه الله يستر ليه، حيت بين ليا ما بقى فيا الحال كي مديتي لي هذوك الفلوس كيما مديتيهمش. المهم انا بان لي داك الشيء بينوا لي الله، شوف شحال ساترنا الله، عام و4 شهور وحنا تنديرو في الفيديوهات وساترني الله. تبغى لي الله نشوف الحقيقه وانا تنمشي كاع غير البلادات، تنظر البلادات راه تنمشي عندهم والله عمر هضر اي بلاد هبط ليها ما تنخلص فيها وتصل ما تنخلص ماكله كلشي بالجمهور. الله يعمر هذا والله يخلي لهم والديهم في اي بلاد تنمشي تنقولها امام الله، اما تنخسر شي ريال واكل شارب كلشي ومازال تنجيب معايا البركه تاع الله. كنت تندور لامي تنقول لها الناس دوروا معايا راني جاي عندك امي واش هانيه بعدا بخير؟ تتقول لي والو خويا وليدي بخير الله يعطيك ستر الله وتنتم غادي اي بلاد مشيت لها هكا تنقولها وامام الله راه تيعرف ويا كذبت عليهم اللي يسمحوا لي طلع نصيد ربي واني حاط كتاب الله حدايا. وكاينين شي ناس قالوا بان زعما انا اللي فرقتكم انا اللي درت لكم. لا هادي ما كايناش. يا جا بغى يفرقنا هاد السيد ما تسمحوش ليا انا، جا قال لي انا بغيت نويك الابلاغ تاعك اخويا داكشي تقول لكم وبغيت نمشي في حالتي وبقى مع صاحبك. يا ما قالها لي هو كتب سيدي ربي حدايا نعمه امي اللي عزيزه عليا طير عليا يا كذبت ولا نطير انا تنقول الواقع. وفاش حل انا قلت ليه وريني الارباح في البيسي، حل البيسي لقى هذا الشهر هذا لقى فيه واحد المبلغ اللي قليل من داكشي اللي كيعطيه، وهذا الشيء اللي قلت لهم هو القران اخوتي وكلشي. اقسم بالله انا ما بيت لا نفرقهم، اقسم بالله اخوتي ما بيت لا نفرقهم لا والو. جيت وريتهم انا الارباح، وريت ليه الارباح وقلت ليه ها انت كتشوف كلشي بعينيك، انا ما بغيتكم تفرقوا ما بغيتكم والو، بغيت انا السيد يجي ترزقوا. السلام عليكم. هادشي صابرين يا بديتي نفتحها يكبدني هادشي. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا غادي نخلي لك غير الله هو اللي غادي نخلي لك عمري عليه بنتي. يا ربي يا مولانا ديرني شي تاويل الخير يا ربي.
الله يرضى عليك. وهاد الشيء خويا انا بعدا ملي شفت هاد الشيء اللي شاف لي هاد الدري برد ليا قلبي. فلوس ما غادي نديهم معايا، هو تيقول لك تيعرفني وقبل ما يعرفني داير الطوموبيل ودارو. الله يسهل عليك اخويا، انا ما قلت لك حتى شي حاجه في هذاك الشيء. انا الدار راه باقي ما تزدت، قبضها امي وبا عطيها لي محمد الخميس الله يرحمه. هي فاش قاعد انا مع امي، انا ما عندي لا دار لا حتى حاجه، عندي هذه البلاصه يديني الله ولا يدي امي. عاد ديك الساعه غادي يبان كل شيء. ما انا طلعتي عليا عرفتيني مقاري وامي ودير هذا الشيء. غير هذاك راني تفكت، غير هذيك الفيرما اللي داني لها هذاك السيد الحقيقه الله نقولها ما تتعرفوش انت، انا ما تنعرفوش. جا عندي دور لي التليفون، كلشي تيدور لي التليفون، قال لي فين كاين سيدي فين كاين؟ لاباس بخير لاباس، بغيت نشوفك. جيت عنده، جا هنا حدا باب الدار، جاب معاه مرسيدس طلع لي داني هنا واحد الطريقه هي لهاد الجي حدانا لواحد القهوه، جالسين فيها تيشربوا العصير ولادو صغار، تصوروا معايا وتيضحكوا معايا ويقول لي شوف بغيتك تعطيني النمره تاع الله، بغيت نعرض عليكم الفيرما وتقعدوا معايا، وانا راني هو صحراوي الفيرما ما فيهش الغش. هادي قلت انا ما فيهش هو الغش، ما فيهش الغش. وداني وتصورت مع وليداتو ولادو صغار وفرحين بيا، كل ما باني الله ما غاديش يبيوني هذوك الملائكات وفرحانين بيا. وعمي نيبا عمي نيبا وقت تصور معنا تصورت معاهم. واحد الوقيته انا ما قدرتش نقول للسيد شي حاجه، دارني الجو داك الشيء امام الله تيسمع والله هو اللي عارف. هما يجيبوا واحد ديك الصينيه وعرفتي شحال فيها من الدانون بزاف حطوها ليا، انا بيطيح ليا السكر ما عرفش. قلت له هذاك السيد بغيتي شي، قال لي دانون شرب مع راسك وانا نحل واحد دانون. وانت تقول خويا وعارفني وزيدتني للمقاطعه امام الله. انا ما عرفت كاع المقاطعه في النوبه الاولى، انت قلت لي راه الشعب والجمهور تاعك داير هاد المقاطعه دخل معاهم فيها. قلت له انا خويا انا مع الجمهور ومع الشعب ومع كل شيء، انا اللي قلتي نديرها درتها معاك. وشاد عليا تنشرب انا في هذاك الكاس. حتى قالوا لي الناس مني كملت داكشي وقعدت وما تنقرا انا كومونتير ما تنعرف داكشي ما حتى حاجه. وجاو قالوا لي الناس تيعايروك وتيسبوك وانت شايفني هز الكاس تاع دانون. مالك اخويا ما تحيد وتقول لي لا ماشي السيد واخا يكون حط لنا لا نكون ولا حط لنا شي حاجه ما تقوليش شي حيده. لا خويا هاد السيد راه مقاطع مع هذوك الناس اللي بقاو تيسبوه، حيد عليه هاد الدانون. انت شديتيه وبقيتي تتزومي عليه وانا تناكل وانا قارني السكر اللي بغيت يطيح لي حيت الماكله باقي ما تحطات وتنضرب فيه هكا تنضرب فيه وتناكل وتندير هكا. انا ما ديتش كون انا قاري وعرفت هذاك الدانون انا بنفسي بنقول له وحنا قلتي دايرين المقاطعه وجايب لي انا دانون. انت اللي بغيت تنبهني اللي تتقول خويا وشكون دابا خو من؟ انا راه خو الشعب وخو الجمهور اللي تيبغيني رحمه الله وشكرته. انا راه مغربي حور وتنموت على المغاربه كاملهم، ما كاينش شي حد في المغرب انا ما عزيزش عليه. وحتى دوك اللي ما تيحملوني انا خوتي تنسامحهم. انتم دابا حكيت لكم هذا بيدي كل شيء امام الله الا كذبت عليكم. تنقول لكم الصراحه اما تنعرف نكذب. الكذبه بغيت نكذب انا ما غاديش نقول فيها امي تمشي لي امي والله يخلي والدي المغاربه كاملهم. انا تنحلف بالله الله يطير عليا امي متي كذبت ولا هاد السيد زاد عليا شي حاجه. داكشي شفتو وشافو حتى السيده اللي شافوا هذاك الشيء فاش شد راسو ولا تيقول لي لا حول ولا قوه الا بالله. وعباد الله راه بغيت نحماق انا مزوق لكم في الله يفهموني. ولا كاين شي حد اللي بغى يجي يعاود يفهمني مزيان يفهمني. كاينين صحاب اليوتيوب اللي تيديروا اليوتيوب وتي يشاركوا. واش جاو عمر عليا الله السنه انا اللي عمرت عليك وفي الاخر بتقول لي الله يعاونك انا غادي ندير مع ناس خويا هذاك الشيء. انا خليت لك غير الله، انا ما نقول لك حتى شي حاجه. الله اللي بيناتنا انا ما نقول لك لا طعام لا والو. الله هو اللي تيشوف هو اللي حاضر. وكون ما بالله يفيقني ما يصيفط ليش هذا السيد. هذا السيد انا عندي فيه الثقه التامه امام سيدي ربي نحلف عليه هكا لحقاش بان ليا كل شيء وتخلعت. ما يتسني لا مرض ولا حتى حاجه الله اللي مطلع. ولكني كاين الله اني تنعاود نقولها لك اخويا انت ما حطيتي حداك لا كتاب لا والو. انا هو حاطو امام سيدي ربي هو معايا ما تنكذبش على الجمهور تاعي. ودوك اللي تيبغيوني ما تنكذبش عليهم كاملهم ما تنكذب حتى دوك اللي ما تيبغيونيش هو حطيتو
واش بغيت نقول لكم، راه الله اللي مطلع عليا هذا، ما باقيش لساني بغا يتقاد عليا خويا. فاش قال لك دير فيديو وقول لك الدري راه ما يصور حبستو وبغاك تكذب حتى انت معاه. انا والله ما نكذب، انايا نكذب الله يطير عليا، امي اللي عزيزه عليا في الحياه تاعتي، وحق سيدي ربي لا جا فعلا، جاب لي هاد السيد بعدا واحد البركه فيها زيت العود وفيها شويه تاع داكشي كنحطو لامي. هو الاول قال لي جا شواك ما كنتيش دير معاه هكاك، علاش بغيت شوان انا اللي جا عندي في الشعب وفي الجمهور تيعطيوني الفلوس وتيجيبوا لي 100 كيلو الضانون ويجيبوا لي الحوايج لبناتي ولبنتي الصغيره، واش نقول لهم لا؟ واش اللي جا بغى يتصور معايا نقول ليه لا؟ يا الله وهضروا معايا في الحقيقه الله. انتم دابا من دير واش انا شي واحد منكم يجي يقول لي تصور معايا نقول ليه لا خويا، شي فيديو خدي معايا شي ديديكاس حيي لي امي وباراتي يعيشوا على برا وفي فرنسا وفي الطاليان، اما شفت ليه شي ديديكاس وتنصيفط ليه ديديكاس نقول ليه لا؟ يا الله واش تيبغيني ولا ما تيبغي؟ يلا واش نقول ليه لا؟ انا هكا يفهموا لي هضرت يسيروا معايا بشويه راني سخفان الله، راه ما قديت كاع النوض والله ما قديت، يتبعوا معايا هادشي تنقولها شي تنساه وشي تنتفقدو، راه الله اللي مطلع بيا. واخوتي راه قادينا واحد القناه لعمي نور الدين، عافاكم بيدكم كاملين، دخلوا ليها تلقاوها في اول تعليق وغتلقاوها في الديسكريبشن صندوق الوصف، اللي ما عرفاش دخلوا راه يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو حتى هو يبدا من جديد، وبيدكم تدخلوا ليها بجد اخوتي، دخلوا اشتركوا فيها، وراه ان شاء الله هي فاش اللي يدير الاعمال ديالو وداكشي ديالو كاملو. وفاش نهار الجمعه جا فاش شفنا الارباح قلت لها اش هادشي، ويقول لي شكرا وريتيني الارباح قدام الناس وشو شكرا وريتيني الارباح، راه ماشي واقيلا الشركه اللي نصب علينا هاد الفلوس كاملين كاع ما عرفهم انا واش كاينين، راه نهار الاثنين غنمشي للبنكه غندير. وفاش كيجيب لبنتو حفصه كيجيب ليها الارباح في الوراق د البنكه فيهم لانكوني، شركه معروفه في العالم كامل معروفه، وعندها الفروع ديالها في كازا في الرباط في جميع النواحي، وكاينه في الامارات وكاينه هنا وهنا، وما تكونش عندها الفيرمون ديالها ما يكونش السميه الشركه الا بغات تصيفط ليه الفلوس خص تكون السميه فيها لانكوني، باش عرفنا حنا ياك ما داير جوج كونطات، ياك ما كتصيفط كتشد الفلوس في داك الكونط وكتصيفطهم للاخر، حنا ما عرفناش شنو هي هاد لانكوني، الشركه ما يمكنش تصيفط لك بلانكوني، صيفط لك بالسميه ديالها حيت الشركه معروفه وخدامه مع صحابي اليوتيوبر صحابي اخرين كيديروا يوتيوب وخدامه مع هاد الشركه اللي كدي 30%، وهاد الشركه هادي انا متاكد مليون في المية ماشي كتقول لك ما تصور مع حتى واحد، هاد الشركه اش كتبغي المجموع تحمي لك القناه، وثاني حاجه الا زيتي شي فيديو مثلا الخونه زيتي ليه الفيديو ديالو غيحيدوا لك يضربك بالسترايك ويحمي لك القناه وياخذ لك هي اش تستافد منك تاخذ لك 30%، اما صور ولا ما تصورش هي ماشي شغلها، هي لافه الشهر الفلوس اللي تهزو من اليوتيوب يتلاحوا لديك الشركه تهز منهم 30% اللي الخدمات اللي كتقدم زعما راه كتحمي ليه القناه وكتحمي ليه الا زي شي واحد الفيديو تحيدوا ليه، هذا هو الدور ديال الشركه. وقال لك اودي في الاول كيغوت جا شنق عليا با يضربني، جا ولدو كيما قلت لكم وبنتو في حفصه هي اللي فرقتنا لا جازيها بخير، وجا قال لك اودي في الاخر جا الله يحفظك شكرا هكا وفي الاخر جا خرجنا قال لك صافي غدير فيديو وغتقول هادشي كامل راه وراني الارباح وراني انا باقي ما شفت لا ارباح لا والو، ما شفت والو، دينا خويا للبنكه نشوفوا هاد الارباح هادو، حنا شفنا في اليوتيوب هاد الفلوس هادو شفناهم ما فهم، شفنا واحد المبلغ اللي راه السيد كان بيسخف، فاش شفنا الناس شافوا بيسخفوا جاوا قال لك حنا كاع ما عرفت كاع انا كيتلاح داكشي وكيكوبيو ليا داكشي، هادشي اللي كاين اخوتي. وراه القناه ديالو عافاكم دخلوا ليها راه غتلقاوها لتحت ابونيو ديروا ليها ابوني، وراه غادي يلوح فيها واحد الفيديو اللي بسيط يقول لكم دخلوا عندي القناه داكشي كلشي غتلقاوه لتحت، والشين ديالكم بيدكم عافاكم طلعوها ليه يولي يدير فيها الاعمال ديالو يولي يدير فيها الفيديوهات ديالو، وحنا بغينا نشوفوا هاد الارباح هادو بينا نشوفوهم. وقال لي نعطيك 2 المليون ونص غير فضح هاد الدري يقول لي راه وراني الارباح وداكشي، قال لي لا تيجوني فلوسي ونشوفوا هادشي كامل. واخوتي وهذيك الكونطرا اللي قال لي جا قال لي دايرين فيها عام، واش انا ما بسميتي دار الشي ما بسميتي كونت وتيقول لي الكونطرا، قال لك مسيني معانا كونطرا بين دير فيها، انا كنت نعطيه ورقيه كاملهم باش بغا يقادوا لي الباسبور يديوني ما عرفت شكون اللي صيفطني للكوت ديفوار، عطيتو لاكارت عطيتو عاود جاب لي الباسبور وجابوا لي لاكارت تاعي وعاود جا قال لي اراهم ليا وعطيتهم ليه،
انا الثقه ما عرفت، انا نكون عرفت انا قرصني شي واحد النوبه الاولى ما غادي نعطيه حتى شي ورقه من عندي انا. وقال لك قوى الباوك في عامين ولا ما عرفتش؟ قال لك عام، ديري لي عام، قال لك سينا على عام مع هاد الشركه. انا ما سينيت، ما عندي شركه ما والو. واحد شويه ويقول لي 3 سنين، زيدوك 3 سنين. كاينه 3 سنين هنا مكتوب، كتاب الله كاينه مكتوبه 3 سنين هنا لتحت هنا، وهنا السينياتو تاعو. كي بغى يدي ما غاديش يشوف هاد 3 سنين عاد بغى يسيني. واش هذا اش بغيت نقول لكم؟ واش انا ما قاريش يفهموا اش تنقول لكم اللي تيقول لي انا خطره تنشد خطره ما تنشد. انا معايا الله، انا تنقول لكم الحقيقه. مكتوبه 3 سنين هنا وهنا سينا. يلا كي بغيتي ديما تشوف هذيك 3 سنين. قال لي راه كي داروا الهبه بريس داروا لي انا الاولى. انا ما عرفت انا كاع انا دابا هاد الشركه واش انا مسيني معها شي حاجه ولا داير معاهم شي حاجه. هو اللي في سميتو كل شيء. انا ما دار لياش. كون كنتي معقول وكنتي ولد الناس ونعرفك شكل الوالدين، اش بغيت نقول لك، الوالدين فوتهم الله يعمر هذا. غير انا وياك كون كنتي في شكل بغيتي تجي نهار طلع الفيديو الاول والثاني والثالث والرابع والخامس، في 15 فيديو بغيت تحبس بتقول لي اجي ندير هاد لاشين انا وياك. هو الناس هذا الخبيز عطاه لنا الله. انا وياك اجي ندير وياك انا وياك اشين وبيديني وتفتح لي الكونت. انا ما عمرني عرفت الكونت في حياتي. انت قلتي لي وبيتي تقول لي زيد نحل لك الكونت انت تاعك، واللي جا راه غادي تقسم تما ويمشي لك انت الكونت تاعك وانا الكونت تاعي. بغا يصفى لي قلبي يا ولد مهمتي. انا تنقول لك الواقع، وانا ما غديت كاع غير الحاجه امك بعدا ما ننساش نهار تندخل عندها تتخبي لي الماكله وتتعطيها ليا. هادي هي الاولى. انا مناش خفت، ما الله اللي مطلع بيا. وراه باقي عندي ما نقول، باقي شي حاجه بزاف، ولكن انا غادي نصبر. بين اخويا هادشي درتيه ليا هكاك ومشيتي درتي فيديو بوحدك وحطيتيه وقعدتي تتقول الهضره وتتبان زعما بشكال ومبري راسك. دابا كون ما توقفتيش ما غاديش تنسحب. انا تنعرف عندك ناس واعرين وذكيين الله يعمرها دار وهما تيقريوك. واعرين هادوك تنحييهم رجال وجاو عندي وتيديروا معايا مزيان بلا ما نسميهم. كاينين 3 الناس صحابك واعرين وتيجيو عندي رجال ما عمرني شفت فيهم العيب، وكل واحد تيتحضر عليك امام الله. بغيت نقول هذيك الكلمه تيقول لك تهلا في هذا النيبو مسكين، تهلا فيه عطاه لك الله. واش تيقولوا لك هكاك زعما فرق معاه كل شيء ما تدي ليه والو ما تيبغيو يبينوا. تنقولها واحده غادي نسميه هذاك ما عرفتو حتى الاخر، هذاك مول الكلاب نبيل ما ننساش اخويا. البحر تيحلف بميمتو، هذاك ما يطلع عليا على الغدر مسكين. تيجي وتيعطيني الفلوس وتيعطيني الفلوس بزايد امام سيدي ربي ما كذبت عليه. تيعطيني الفلوس بزايد وتيعطي لنا خنوق حتى هو الفلوس باش يتكسى. هذاك الله يخلي ليه ميمتو راه هو على برا مسكين، راه مو مكناسيه وهو مكناسي. الله يخلي ليه ميمتو من هاد القنت تنقولها. راه تلفني على شحال الناس مساكن تيعطوني الفلوس تخبيها وتيصيفطوهم ليا وتنساو عليا. علاش هادشي خربق ليا دماغي ما باقيش عارف. الله عاقل على واحد راه مات فرنسا ولا مات فين تيقولوا ليه التازي. تحيه لتازا. هذاك التازي مسكين جا معايا هنا وكان معايا الشوايه وعطاني واحد المبلغ زعما غادي يخلفوا ليه الله. وعاود صيفط ليا ثاني في البوسطه ديك اللي ستريو سميتها سترينيو وصيفط ليا فيها الفلوس. هذاك التازي راني تنقولها امام الله هو اللي عقلت عليه حيت هاد السميه خفيفه عندي. تازي مع واحد الدري صاحبي سميتو التازي بقيت عاقل عليها.